بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معاكم أبو فاطمة العرفاني. أقدم لكم اليوم طريقة عقد الأحجار والخرز والخواتم باسم حاملها. في طريقتين، طريقة يستعملها أصحاب السلطة الروحانية وما يطولون بعقد الأحجار أكثر من نصف دقيقة أو دقيقة، وفي طريقة ثانية للمبتدئين وأصحاب الروحانية الضعيفة. راح أقدمها لكم حتى تستفادون منها وأتمنى لكم الفائدة بها. هاي طريقة مضمونة ومجربة وما بها أي أذى. تستعمل للسلطاني، تستعمل للعقيق السليماني، للعقيق اليماني، تستعمل جميع الأحجار، حتى الهبهاب المغربي والهبهاب الأندونيسي ممكن أن تستعمله وتنعقد به ببركة الله سبحانه وتعالى. تتوكل على الله عز وجل، وهذا هبهاب مغربي أي حجر تقدر تمسكه، مو إلا هبهاب أو هذا العقيق أو السلطاني، لكن احنا نستعمل هذا الهبهاب المغربي. تمسكه بهاي الطريقة وتقرأ عليه ما يلي: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الحي القيوم الرحمن الرحيم، رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وميططرون ورب موسى وهارون، بسم الله الكبير المتعالي الأزل الأبد القائم القديم الواحد الأحد الفرد الصمد الكبير المتعال، بسم الله مذل الجبابرة، بسم الله قاصم الأكاسرة، بسم الله قيوم الدنيا والآخرة، بسم الله الذي عقد السماوات أن تقع على الأرض إلا بإذنه، بسم الله محيي الموتى وميت الأحياء، بسم الله رب الأرض والسماء. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فلما رأينه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين، قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، يحبونهم كحب الله الذين آمنوا أشد حبا لله لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم لكن الله ألف بينهم. عقدت النار بالهواء وعقد الهواء بالتراب وعقد التراب بالماء، وعقدت هذا الحجر على اسم حامله فلان ابن فلان بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا من لا معين له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا راحم الشيخ الكبير، يا رازق الطفل الصغير، يا جابر العظم الكسير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير، أنزل السعادة والخير والفلاح والمحبة على حامل هذا الحجر فلان ابن فلان إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى اللهم على محمد وعلى محمد بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه طريقة تنعقد بها الأحجار بدون أي بخور، مجرد أن تعقدها وبعدها تبيتها بليلة كاملة بماء الورد، وثاني يوم تشيلها معك وإن شاء الله راح تحس بفرق. وأتمنى لكم موفقية، وهاي طريقة لكم أهديها مع تحياتي لكم أبو فاطمة العرفاني.